والف مليار مبارك لمنتخبنا الوطني ولجماهيرنا المؤازرة المساندة للاعبين المحليين اللي ما سبوهم وما شتموهم. مبارك لك يا ميمي هذا الهدف الجميل، ومبارك لك يا أمجد عطوان. وخلينا نسولف ببعض تفاصيل المباراة. شفت الحركة وشفت الدخول القوي اللي لأحمد يحيى وشون عرضها لميمو، كان يسجل الهدف الثاني إله وتنتهي المباراة 3-0. مبارك لك يا زيد اسماعيل، يا مكسب كبير. عفي يا ميثم جبار، يا ابن الدور المحلي، هذا اللاعب المحلي هاي غيرته هاي شجاعته، المفروض الكل يآزر، مو إن احنا نشجع لاعب على حساب لاعب آخر. طلع كلامي صحيح، صار لي سنة ونص أراهن على اللاعب المحلي وأقول هو الأفضل، اللاعب المحلي الإصرار، اللاعب المحلي المهارة. واليوم شفنا فاز على البحرين وعلى السودان، هاي المنتخبات القوية اللي أقوى من فرق مجموعتنا. لله الحمد، ولا عزاء للشامتين ولا عزاء للسبابين اللي جابوا عمرهم ضد ولدنا، ضد هذا المنتخب، هؤلاء اللاعبين. والله يساعدكم. اليوم شلون راح تنامون؟